السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. راكم مع قناة أم شمس. مرحبا بالجميع. بما أننا رايح يجي رمضان إن شاء الله ونصوموه بالصحة والعافية والهناء، راهو قريب يدخل علينا. جبت لكم هذا التدبيرة اللي هي تدبيرة التفاح اللي نزينوا بها طاجين الحلو، أو نديروه في بلاصة الإيجاص ولا في بلاصة التفاح، عفوا الكيوي هذاك، ولا المهم نزينوا به الطاجين الحلو، ولا نديروه في طاجين الحلو تاعنا في هذا رمضان ان شاء الله. نروحوا نبداو بسم الله ونصليوا على الرسول عليه الصلاه والسلام، ونبداو بسم الله وعلى بركه الله. هنايا جبت 3 حبات تفاح، 3 حبات تفاح متوسطين ويكونوا شويه طيبين، ماشي هذوك الخضوره بزاف وماشي هذوك العاصين بزاف، يكونوا مليح باك مش طيبين بزاف ماشي عاصين بزاف. في بدايه الامر نقشروهم بعد ما غسلناهم طبعا ونظفناهم ومسحناهم، نجيبو نقشروا هذيك التفاح تاعنا، نقشروه كامل ونحيولو هذاك اللب الدخلاني ذيك تاع اللي معاه النواه اللي عندها القشره هذيك اللي تنحفروا بها البطاطا ولا اللي نحفروا بها الكورجيت، احسن يعني تلوضي عليها تخرج هذيك النواه وهذاك تاع النص زين. كما راكم تلاحظوا نقشروها دائما ونجيبوا هذا، انا عندي هذه القشاره هذه يعني ثاني تنحي النص، انا نحفر بها دائما البطاطا ونحفر بها الجوات كي ندير بها الدولمه، واللي عندها هذيك اللي تنحي احسن يعني تلوضي عليها طول تخرج لك مثقوبه. كما راكم تلاحظوا نحيو لها منا ومنا حتى بعد ما نقشروا كامل الحبات ونكملوهم ونحيو لهم هذيك النواه ونحيو لهم هذاك النص الداخلاني. لازم نخليو الحبه هكذاك مجموله، ما نقسموهاش ولا ما نقطعوهاش. ونجيبوا بعد الموس نقطعوها دوائر، نقطعوا هذه الحبات نقطعوهم دوائر. حبوباتي ما تنسونيش بالاشتراك، واللي مش مشتركه تشترك وتلوض على زر الجرس باش يلحقها كل جديد. وشكرا وبارك الله في الجميع. نتمنى نطلب منكم طلب حبوباتي نطلب منكم طلب، ساعدوني في هذه القناه، راهي وين رايحه تولي للورا يعني، راهي ناقصه بزاف ناقصه تفعيل، ناقصه تعليقات، ناقصه بزاف. نطلب منكم هذا الطلب ليس امرا بل فضلا منكم، انكم تساعدوني في هذه القناه ونطلعوها مع بعض. انا عليا بالعمل وانتم عليكم بالمشاهده، وشكرا لكم جزيل الشكر وبارك الله في الجميع. ما تنسونيش بذاك الجيم طبعا، انه الكومنتير وبعده هو الكومنتير هو الصح. نرجعوا للطبقه تاعنا ولا للعمل تاعنا ولا التدبيرات تاعنا. كما قلت لكم نحكموا هذا الحبه التفاح تاعنا نقسموهم، نقطعوهم بدوائر كما راكم تلاحظوا نقطعوهم. شوفوا انا نحيت منه وقعدت لي في النص لخطاكش القشاره تاعي يعني تنحي مش ما تنحيش، بصح خفت لا تقسم لي الحبه وليت درت منه خليتها في النص بعد وليت خدمتها. كما راكم تلاحظوا نديروها دوائر نقطعوها دوائر، ماهوش رقاق بزاف وماهوش خشام بزاف، يعني السمك تاعهم يكون مليح برك، يكون السمك تاعهم مليح. كما راكم تلاحظوا لازم نخدموا كامل هذا الدوائر تاعنا. شوفوا السمك لازم يكون كما راكم تلاحظوا، هذا هو السمك تاعهم، يعني شويه خشين مش رقيق بزاف ومش خشين بزاف. نقسموا الحبه حوالي على 6 حبات، 4 و5 دوائر. هنا نجيب الماء نصبوا على ذاك التفاح ونصب عليه شويه خل نحافظ على اللون تاعو، والله نديروا قارص او ليمون. انا فضلت يعني ندير الخل، ندير خير او ديري الليمون باش تحافظي على اللون تاعو، يبقى اللون تاعو شباب. ومن جهه واحده اخرى نخلي هذاك تاعو ونجيب هنايا كسرونه تاعي ندير فيها كاس ونص سكر، طبيعه الحال ندير كاس ونص سكر، وندير كاس ماء، وندير لهم كاس ماء ونحطهم نخليهم نحرك شويه يذوب السكر، طبيعه الحال يذوب السكر شويه نحركه مع الماء، ومن بعد نولي نحطه يطيب، نحطه يغلي مده 7 دقائق، من 5 ل 7، ما ديباسيوش من 5 ل 7 دقائق. رايحين نحاول بعد نحوس نطيبوا هذاك القارص في التفاح في هذا
شوف نحط هنايا تغلي بطبيعة الحال، ونجيب هذه حبة القارص أو حبة الليمون، دوكا نعصروها، نعصروها ونحط هذا الشي تاعها نحطوه بشيه، وهذاك هذا تاعها نديروه في طبيعة في السيرو، نلوحها دوك نلوحها في السيرو ونخليها طيب. ها وبعد ما غلا هذاك السيرو تاعنا، قلت لكم حوالي 7 دقائق، لا اكثر ولا اقل من 5 ل 7 دقائق فقط، خاطر دوك نطيبوا فيه التفاح تاعنا. نحيو هذاك الحب من داك الليمون اللي درناه، نحيوه ونلوحو هنايا تفاح ونحطوه ونخليوه يطيب. شوف نجيبو هذاك التفاح تاعنا بعد ما طبعا نظفناه وغسلناه، نحطوه في السيرو تاعنا ونحطوه ونخليوه يطيب. حبوباتي حبيباتي، ما تنسونيش بهذاك الجيم والبارطاج، جيم ثم جيم وثم جيم، ما تنسونيش بهذاك الجيم والبارطاج باه يلحق اكبر عدد من المشاهدين الكرام. وشكرا لكم جزيل الشكر، بارك الله فيكم جميعا. هنا لما نحط يبدا يغلي، شوفوا يدي هذيك الرغوه، هذه الرغوه لازم نحيوها، ما نخليوهاش هذيك الرغوه عباك هذه تفزدنا تفزدنا الخدمه تاعنا، وتفزدنا المربى ولا واش راح نديرو يتفزدنا، لازم نحيو هذا الرغوه هذه، نخلي هو يغلي وحنا نحيو هذيك الرغوه. هنا نخليوه حتى كي نحيو الرغوه كامل نخليوه يطيب حتى يتعسل، نخليه يطيب حتى يتعسل مليح، ونشوفوا الجي تاعو هذاك ولا هذاك اللي طاب فيه، هذاك السيرو اللي طاب فيه هو اللي معسل، نخليه حتى يتعسل. نشوف كيما راكن هنايا نجيب حوالي ربع كاس ماء، درت فيه شويه زعفران للون فقط. هنايا سخنته وحطيت فيه هذاك الزعفران الشعره حتى ونصبوا على هذاك التفاح كما قلت له، ونص هنا هنايا درته قبل ما يتعسل، قبل ما يطيب ويتعسل في النص هذاك. ونجيب هذيك حبه القارص اللي حيناها اللي عصرتها، نزيد نصبها عليه ونرجعه ونخليه يزيد يعاود يكمل طيب تاعو حتى يتحصلوا على هذا هاكا. تشوف كيما راكم تلاحظوا به، هذا هو القوام اللي نحوسوا عليه او القوام المطلوب حتى يصل هكذا. ما تخافوش منه، يعني ما تكثروش عليه بالتحريك، خاطر كما نعرفوا التفاح راه يزرب يطيب ثم ما تكثروش عليه بالتحريك، خليوه يطيب في غرفه، وكي يطيب راه يتعسل وحده، راه من بعد ما يزيدش يتقطع. كي يطيب ويتعسل ويعسلوه مليح راه ما يتقطعش، يبقى كما راه. هذا هو القوام تاعو كما راكم تشوفوا فيه. شوفوا السيرو تاعك راه عاقد، ها السيرو تاعك راه عاقد. هنايا نخبيوه، نديروه في بعد ما يبرد طبيعة الحال، نديروه في دي بورت مونجي ونحطو. تحبوا هنايا ياكلوه كمربى او كونفيتير، تحبي هكذا يخليوه هنا تعطيه لهم، يعني تخبيه وتزينوا به طاجين الحلو في رمضان ان شاء الله. شوفوا اللون تاعو والقوام تاعو يجي روعه روعه روعه. الله يبارك. شهيدكم في الجنه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته في فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامه.